السلام عليكم الدراري والبنات، رجعنا لكم في فيديو جديد في قناة ديب عبدو. هذا اول فيديو عندي في القناه. بالنسبة انا شكون؟ انا هو ال owner ديال serveur Sniper Morocco. اليوم في الفيديو الخوت نوريكم كيفاش تاخذوا la carte وكيفاش ديروا ال permis في ال serveur ديالنا. ومرحبا بالجميع اللي كيعرف واللي ما كيعرفش، كلشي مرحبا به. اول حاجة كتجيو لهنا، كتوركوا على ان تاخذوا la carte. هنايا عندنا كيفاش تطور وتبدل سميتك وتاخذ passeport وتعرف les jobs. ما عرفتيش les jobs، اجي لهنا دير slash job، نمشيو فين حطينا الماطير ديالنا. نمشيو دابا لبلاصة permis. بلاصة permis نوريكم الطريق. بالنسبة لبلاصة ال permis الدراري كتمشيو نيشان. كيفاش كدوز ال permis؟ ال permis عندنا شوية طويل، فهمتي؟ كتجي الزربه لهنا، كدير الاولى. بالنسبة للثانيه لا كانت عندك طوموبيل دور الفورين كتخرج بالثانية. انا راه عندي ال permis. دقيقة انا الدراري نوقف الفيديو، نحيد راسي ال permis باش ما نطولش لكم الفيديو. حنا رجعنا الخوت بعد ما حيدنا راسنا ال permis، راه هي الفوق باش حيدنا راسنا ال permis. دابا نديرو tag test، ناخدو ال test خوتي بالزربه. نركبو شي طوموبيل. نخليكم الدراري مع الفيديو ونرجعو منين نساليو ال permis. Nizar Music. Nizar Music. دابا سالينا ال permis. بدي خوت دابا سالينا ال permis كما كتشوفوا. سرعت الفيديو حيت ال permis طويل. المهم دابا الخوت، مبقاش الا الكلمة الاخيرة اللي هي تهلاو الدراري في راسكم. ما تنساوش ديروا معكم ال like والاشتراك وال subscribe وشي commentaire زوين بحالكم و peace and love. وما تنساوش تقولوا شنو نديروا في الفيديو الجاي.